السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك حبيبي؟ الله يخليك. عندي قطة بيها انفلونزا. متزوجة هي؟ نعم، بقرية. كم طفل عندك؟ اثنين. سهلة، ماشي، استريح حبيبي. الله عليك يا علي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بيطرة مو؟ لا، بشرش. مبين منو شكل الحيوان. شنو هو؟ اقول منو شكل ممتاز، مبين بيطري. اه حبيبي. عندها هاي شوي مريضة. ايش بيها مريض؟ ما قاعد تجيب. يعني قيس ضغطها في الولاء هاي. حبيبي، انت تعرف هاي شنو؟ اول ما تجيب هاي اول شيء، ثاني شيء انت جناين لو هيك. دكتور، غير هاي بزون انت اعرفها تجيب، قيس ضغطها، هسه قيس ضغطها. حبيبي، اول شيء هاي مو بزونه، مو بزونه هاي. ثاني شيء ما تجيب. راح اقيس لك ضغطها وتوكل بقى. عليك يا عليك يا دكتور، اسمه معتني بيها والله. صارت زينة؟ دكتور، شنو هسه؟ غير اكتب لي وصفه شيء، بس هاي راح يعني تجيب؟ انا اكتب لك وصفه، بس انت تدري يا وين تعيش؟ يا راد لها شيء فوق النخاط تعيش. دكتور، شنو السالفة؟ ايه، وجيب لها موزتين همينه. شنو السالفة هسه دكتور؟ حبيبي، راح اكتب لك وصفه. يلا اكتب لي وصفه. خلي يتزوجها كلبين وزرافه. انت كافي ايش قد تلغي؟ كافي لا تلغي. يلا خذها. كأنك انت مرض تموت، كأنك مرض ها؟ وخذ بزونتك هم وياك. ما تصير، كأنك مرض. شو المراضي؟ شنو اكتب عدل وصفه عدل يعني؟ حبيبي، كتبتها كتبتها، روح. والله صاحبك جد يلغي. روح روح. دكتور، ما خلص العلاج؟ حبيبي، انت بعد لا تحكي، بعد دواك بعد ما جاي. والله ايش قد يلغي هواي خل يلغي. اخلص هذا الزبون، يلا. كافي لا تلغي، يلا كافي. هسه شنو يعني دكتور؟ حبيبي، اعطيتك هاي الوصفة، بس الزمها الزمها وخذ بزونتك وروح. هسه انت شو بيك، عصبي صاير؟ مو عصبي، انت خلصتني منه، هذا خلصني بالدواء مالته يريده. هذا وايد، انت ما جاب جد يلغي. حبيبي، دواك بعد ما خلصان. جد تلغي انت، كافي وانت لا تلغي، كافي عيب عليك. حبيبي، اعطيني فلوس قياس مال الضغط وروح. كافي لا تلغي، انت وجهك بيطر انت وجهك؟ لا، بنشرت هم اقول لك. كل شيء ما اعطيك، عالج لها، يلا عالجها. ما اعطيك حبيبي فلوس. حبيبي، انا اعطيك فلوس، انا اعطيك فلوس وخذ بزوتك وروح. انت صاير بيطر، عيب عليك. هذا وايد وانت قاعد هناك. حبيبي، اوقف هسه خلص. خذ فلوسك، خذ وجهك، سوي اول شيء عالج روحك، هاي بيك سوفان بالرقبه، عيب عليك. حبيبي، تعال تخلص وصفتك. إيه الحمد لله والشكر، صار لي 3 ساعات انا عبالك حبيبي، عزيمة. رجال دوختني. يلا بسرعة بسرعة، يلا يلا. حبيبي، لا تصيح. يلا. ايش قلت لها المزوجة؟ ومتزوجة وعندها طفلين، والثالث جاي بالطريق. هذا السؤال من يوم جيت عندي. يا انت شو تسوي؟ ايش قاعد تسوي؟ حبيبي. انت مو ما تلغي، رجع، انت ما تدري البطة مالتي. شنو ما ما هو تدري؟ هو انت بيطر. انت زعمه؟ او عدي وش رقبتك بعدين، انت مو ما تلغي. البطة موتها مالتي، استخرتها. هذا؟ اي هذا موتها. لا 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 لا. ما ماتت. انت موت. موت البطة.